السلام عليكم ومرحبا بكم اخواني اخواتي. اخيرا بيدرو سانشيز اعلن على انه غادي يستمر في رئاسة الحكومة الاسبانية، وهذه المرة بقوة اكبر من بعد 5 ايام ديال الانتظار اللي كان كينتظرها يعني الطبقة العاملة، الحزب ديالو، واحد النسبة كبيرة من الشعب الاسباني. فاعلن على انه غادي يستمر في رئاسة الحكومة الإسبانية. هذا الفيديو هذا درته غير إخباري يعني بالزربة، وإن شاء الله بإذن الله غادي نديرو فيديو بالتفصيل، وغادي نحطو حتى النص ديال الخطاب أو الفيديو ديال الخطاب ديال بيدرو سانشيز اللي خرج من هادي دا واحد 5 دقائق باش أعلن على أنه غادي يستمر على رأس الحكومة الإسبانية. فهنيئا للمهاجرين، لأن هاد الاستمرار جد مهم بالنسبة للمهاجرين اللي كينتظروا التسوية، الموافقة على التسوية، كينتظروا كذلك إصلاح ديال قانون الهجرة وحوايج أخرين اللي كتخدم الطبقة العاملة. تبقوا على خير.